السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو هذا اليوم عندنا واقي شمس ديال فيديرما صانفيد، نسبة ال SPF اللي فيها 50 plus، ال UVA وال UVB. بالنسبة لهذا الواقي شمس يعني خاص بالبشرة اللي هي حساسة، فهو invisible. فراه في هاد الاوان الاخيرة بدلوا لي l'emballage، ولات في الاول فيديرما كلاريفيد، دابا ولات صانيفيد. بالنسبة لهذا الواقي الشمسي ما فيهش alcool، ما فيهش بارفان، ما فيهش البارابين، خاص للبشرة اللي هي حساسة بزاف. فهو la marque ديال la Suisse، يعني fabriqué en Suisse. بالنسبة لهذا الواقي الشمسي اللي كما كتعرفوا الاواني الاخيرة ان البشرة ديالنا تتكون حساسة بزاف وكتعرض لاشعه الشمس وتتصيب بالتصبغات بالبقع البنية والداكنه، وكذلك داك الكلف. لازم نستعملوا الواقي الشمسي اللي يجي مع البشرة ديالنا، البشرة حساسة، هو لجميع انواع البشرة، ولكن البشرة حساسة فهو invisible. فكذلك الواقي الشمسي ديال فيديرما كيقيدوه بزاف اخصائي اطباء ديال الجلد، فهو مقاوم للماء كما كتشوفوا فيه ال UVA ال UVB اللي كتحمينا من دوك التصبغات والاشعه الفوق البنفسجية. كما قلت لكم بالنسبة لهذا الواقي الشمسي متوفر في ال parapharmacie وكذلك في les pharmacies. من الاحسن تاخذوه في ال parapharmacie باش يتقام لكم بواحد الثمن اللي مناسب، حيت هو المهم تيكون زيت تما. بالنسبة لهذا l'écran ديال الشمس، كما قلت لكم، كينصحوا بها الاطباء ديال الجلد. فال volume ديالها فهو 50 كما كتشوفوا، 50 ملي كما كتشوفوا في الفيديو. هذا هو l'écran ديالي كما كتشوفوا، راه هي هذه، وهذه في الجنب قبل ما يبدلوا ليها l'emballage هكا دايرة كما كتشوفوا. دابا ولات هكا emballage جديد. كما قلت لكم، بالنسبة لهذيك ال crème solaire ديال افين، زوينة بزاف، هي مضادة للاكسده، كدير لك واحد ال protège على حسب دوك التصبغات اللي تيكونوا كيخرجوا على البشرة، كتنقي لك البشرة ديالك. المهم soit le choix ديالك تاخذ l'invisible ولا crème teintée. فيها كذلك la vitamine C ولا vitamine E. La vitamine C اللي تيكون مفيد على حسب البشرة، كينقي البشرة ديالك من التجاعيد، وكيعطيها واحد التفتيح ديال البشرة، كينقيها من ديك الكلاف النمش، دوك التصبغات الداكنة، دوك البقع الداكنة البنية. وبالنسبة لهاد l'écran solaire ديال افين، فهي غير مزيته، ما فيهاش ال texture ديالها ما مزيتش بزاف، فهي كريم، كتبان كريم مخضره كما كتشوفوا، زوينة بزاف، تيقيدوا الاطباء. فاللي عنده مثلا المشكل ديال البشرة ديالو ناشفة ياخذ هاد افين هادي، من les parapharmacies، وكذلك كتكون في les pharmacies. انها كترطب، ما كتخليش البشرة ديالك ناشفة، ماشي بحال بعض الواقيات الشمس اللي كديرهم وكيخليو لك البشرة ديالك فيها كتلصق.